على محمد وآل محمد. وذكرى مولد ولده الإمام أبي عبد الله الصادق جعفر بن محمد الصادق صلوات الله وسلامه عليه وعلى آبائه وأبنائه الطاهرين. هذا اليوم الميمون، هذا اليوم المبارك جعله الله سبحانه وتعالى يوما من أيام الله، من الأيام التي يذكر فيها الله تعالى ويذكر فيها رسوله، وجعل فيه موسما من المواسم التي يتجدد فيها الحب والولاء والعهد مع النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. وقد اختص هذا اليوم بخصوصية أنه في مثل هذا اليوم جاء الإمام أبو عبد الله الصادق صلوات الله عليه وزار جده الإمام أمير المؤمنين، وكانت هذه سنة وينبغي أن تكون سنة كما هي سنة الآن، أنه يزار الإمام أمير المؤمنين صلوات الله عليه في ذكرى مولد النبي الكريم. هذه القضية لها أبعاد مختلفة متعددة.